فيكم، وأحييكم مرة ثانية في حلقة جديدة من Planet Coaster. والحين كنا شغالين الحلقة الماضية على قسم الفضاء والتكتكة شغالة. على فكرة التكتكة من الآخر خلاص، التكتكة هشو أنا ما حط هذا ليش؟ أنا هذا ليش مش حاطنه؟ شكله جميل الصراحة. هاي بتكون اللعبة الأخيرة، عقبها بنشتغل على الثيم نفسه. الثيم يكون خرافي خرافي من الآخر. أبى الناس تدخل من اليسار تطلع من اليمين، يعني ما يستوي هني على اليم، لا ما يستوي. يدخلون من هني على الدرج، يطلعون من اليسار يروحون. Exit من هني، connect paths. الازرق العجيب الصراحة حصلتهم فنان. شوفوا شوفوا شوفوا، خلينا نوسع المسافة. ايه ال exit، وين ال exit؟ حطي ال exit جنبه. مرة ال exit جنبه، جنب ال entrance. ان شاء الله تستوي زحمة. يقول شي وايد وساخة. لحظة، دام وايد وساخة عندنا اقول حط بالدرزن. امور طيبة، حط بالهبل. هايل، اكثر منهم ما في. انا الحين ما اعرف يوم انزل واحد يلتزم في القسم اللي هو فيه ولا يتم يتمشى. هذا ترى موضوع ثاني عندي. وحق القسم الجديد بنحطي security قسم عود. السرقات عندنا بالهبل ترى، ما في امان عندنا، ما في امان. السجن ولا الله الصراحة security عندي zero. Report victim view guest guest camera first person. سرقوا في الزحمة. Okay ببدأ افرق المحلات في شكلي الصراحة، بدأ افرق المحلات. بس اول شي خلينا ندخل ال scenery. مش فضاء، هذا مستقبل. انا قاعد اقول فضاء من الصبح، في مستقبلي يعني شوي. هذا بعد فضاء ترى، يعني يعتبر. نسوي هذا نحن مستكشفينه ترى. انا اقول لكم الحين نزل في الحديقة direct. هذا نزل في الحديقة وكان في فضائيين ترى. تصدقوني ما تصدقوني كيفكم. وهذا طلع منه هذا القطو، هذا القطو طلع من السفينة. هذا القطو مجرم، كان يلحق السفينة، sorry يلحق السفينة وغرز شوي هني وكسر له القطو الثاني. وين القطو الثاني؟ كان في قطو مكسر عندي. UFO حبيب والله، UFO هذا هني direct. انت هني اذا احطيه فوق شو بيستوي؟ ابغى يستوي له قواعد. ان شاء الله ما يعلق في الهواء. لا عليك في الهواء على طول، عليك في الهواء يا حبيبي. على 700 قطعة هذا طلع. خلاص خلاص لحظة، مش path terrain increase brush size، نسوي على ال size ماله intensity بيكون احلى. خله فوق، ابى ال UFO فوق اصلا ترى. على فكرة ممكن نشيلها مش قضية، بس خله خرب على الشارع يستوي. لا نسوي هاي هني. هذا نحن طاح مع القطو، هاي اللي نزلوا من المركبة الفضائية هم اللي يسووا المشاكل كلها. أنا أقول لكم الحين حتى هناك القراصنة هاي الشهود، القراصنة اللي هني شهدوا على الفضائيين اللي هناك. تو من بنبدأ نحط سيناريو ومشاهد وهاي الأمور ترى الناس بتبدأ تصير، الناس تبى تطمش. قلنا هالشيء قبل، الناس إذا ما تحصل شيء تطمش عليه. ما تروح ترى، ما تروح صدق. قطو، وين القطو الثاني مالي؟ هذا المجرم كسر هذا المسكين وبعده يرش فيه، مات الحين مات وبعده يرش فيه. خلينا نخليه حطام، خلينا نخليه بقايا قطو. لحظة، خليه بقايا قطو أقل من اللي هناك. أيوة شوف هذا غرق وطاح تحت الأرض وبعدين يرشه، هي هني يرشه، يصير صوب ثاني يرشه. شوفوا الدليل، شوفوا مولع، يحاول مسكين يحاول، بس مو قادر، شغال رش فيه. المجرم السفاح المجرم. اوه مال فرسان هاي، بس ما تنفع هنا عندنا. في شغلات حلوة على فكرة، في شغلات حلوة يعني، في امور نفس هاي تمن تدخل تعرف هذا المكان فضائي خلاص. شوف في حد قال سعود توه. شوفوا هذا مكان تحميل، مركبة فضائية تخطف هني، تحمل تروح، انتو داشين قسم الفضاء والدنيا. بس ناقصنا المكان صراحة شير، ابا شير، بس هي هالاشكال بتكون احسن من الباقيات صراحة. انه هاي الاشكال شغلات قديمة، هاي اشكال مكان مرتب، نحن ندير مدينة فضاء بيكون حلو نحط شغلات مرتبة، كل شيء يكون وايد مرتب اكثر. خلينا نحط شير حق الناس اللي تمشي، بنحط لهم كراسي عند الشير، بس كراسي مش اللي كل شوي كنا نسويها، لا شوي غير هالمرة، كراسي شوي تختلف. شير يلف مع الشارع، الصوب الثاني بعد في شير، انت بدا مع الشير الباقي. هي اللعبة سيناري الصراحة مشاهد، لعبة مشاهد، تبى لعبة مشاهد ما تحصل. هاي من احسن الالعاب اللي اشوفها. بس شو بسوي؟ ما بنحط الكراسي على منو؟ لحظة، مو بنيتشر، بروبس جيت ويز. ايوه هذا فنان، بس مشكلة جيت واي صغير. لحظة، اذا اسويه دبل جيت واي بخرب على هذا، بخرب على هذا، صح؟ نسوي شي، نسوي جنبه. هذا رقم واحد، هذا رقم واحد، هذا رقم واحد. شيل هذا، نحط في مكانه شو؟ هذا. انا اسوي شارع كبير وايد صراحة، هم سواي حق شوارع صغار. ايه دش في الباب هذا حبيب والله. وين تبى؟ وين تبى انت؟ ليتات، انا ابغى ليتات فضائية. ما في ليتات فضائية اظن في. هاي احسن شغلات يمكن تركب، بس هاي افضل شغلات ممكن تركب طول الدرب. انا وين حطيت هذا حبيب؟ لحظة، اوكي وين الليت؟ صديق الشعب تعال. تعال ليت، الناس لازم تشوف. حطي له هذا ليت هني عشان ما نعرف السالفة، على اساس انه طالعين من مركبة فضائية يعني، عرفتوا؟ الليتات، شوف فنان كان يشتغل ليتات. ونبى كراسي، مسوين ابديت، ها حاطين شغلات جديدة. هاي شغلات DLC، انا مش ماخذ DLC، لكن ايوه هو ده الكلام. يدي هاي الكراسي هي ناس طمش. هالصوب هني scientific bus، بنحط لهم على الدرب بعد كراسي. في شيبان يبون بعد هذا عقب وانا جاي بعد له. في ناس تبى كراسي تجلس حق عيالها تسوي تستانس ودنيا. park bin هذا مرة على الثيم راكب، شوفوا هو ذا الكلام. وبعد بيوسخونه زبالة ينبهم والله لانهم يوسخون. اعرف حركاتهم من هاي. شوف كم زبالة حطينا في الحديقة وتعب عمري وتي العالم وتخيس، تي العالم وتخيس، تي العالم وتخيس. يلا شو نسوي دام يدفعون فلوس؟ انا اظني ماشي بخسارة لو مش مسوي unlimited money. خسران خسران. وعندنا نهايل، نهايل زبالة، زبالة يا عالم، زبالة مش يا عالم زبالة، لا يعني الزبالة يا العالم. شوفوه الزبالة، يعني لو سمحتوا عقوا أغراضكم في يعني مش هم زبالة، يعني المهم فهمتوا هاي الشغلة كلها. استوى عندهم كراسي يريحون، استوى شير على المدخل، استوى هالسوالف شوي. المكان قام انه يتشاهد. الحين في مكان صراحة يقول انه يستاهل عندنا نحط تلفزيون، التلفزيون كذا من جنوب. انا ما بحط تلفزيون، زين لو احط هذا، احط اوكي دقيقة خلينا نستكشف النظرية. يعني اذا احط هذا زين احط ال screener هذا بيقعد عدل سيدي عليه؟ لا طبعا لا، اكيد لا، بس في control اكيد. لكن صراحة متعايز، انا متعايز انا بالقوة. نبى كاميرات، كاميرات الحرامية احط لكم. في حرامية في المكان وايد. ابى كاميرات على الاماكن اللي تستوي فيها زحمة، الناس تحس بالامان شوي، يعني كل شوي حد يسرقهم ولا شيء. ما فينا على الطوابير كلها كاميرات. ترى عندنا شوية ناس حرامية يعني في المكان على فكرة، يعني أقول لكم. فأبى أتأكد أن المكان فيه أقل ولا أكثر مراقبة أو أقل عدد من السرقات. مو بشيء كل يوم حد مسروق عندي. شو يقولون عن حد يختفي بعدين؟ قلنا ثيم قراصنة، بس مش نجمع قراصنة عنا يعني نزخم. كاميرات اكيد بتسوي شغل، المفروض انها تسوي شغل كاميرات. هذا زين مع ثيم الفضاء بنحطيه هني نموه. خليه ايش نموه؟ خلنا نشوف ان نراقبهم على اساس لو كان ناوي يسرق يغير رايه. صدق هدينا وهذا ويلعوزنا ليش؟ انت large firework ما عندنا شيء. special electric effect. اوه electric effect على المكان هذا. بو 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 بو. نروح ثيم فضاء. هذا اللي قاعدوا هني سوي لهم مكان electric effects. عاد اللي ينط فيه مشكلته عاد يعني واحد ينتحر انا ما يخلصني. هذا بحط حوطه، هذا بحط حوطه، نحط الحوطه على هواكم. شيء عجيب بصراحة. هذا نار، هذا والله نار هني زين حق القطو. لحظة اذا نجيب النار هني بس اخش هاي. لحظة ايه بس انه يكون داخل القطو. شوفوا اني ابى اراوي القطو انه قاعد يحترق. ايوه هذا هو الكلام، هذا هو الكلام. هذا هو الكلام. زين هذا فاز بدون معاناة، ليش؟ خل هذا شوي ريله تحترق ولا شيء، او انه مصاب يعني. خل ذاك يفوز بشرف على الاقل يعني. نحاول نخبيه. ذاك فاز بشرف مسكين يعني، ما مات على الفاضي. حرق له ريله. ها ريله قاعد تحترق. شوفوا هي المنظر، يتكون المنظر هنا. Steam boiling effect. يو لازم يدخن، لازم. كلها نار وما يدخن، ما يستوي. لازم الحرارة الأرض حوله تدخن. الحين مشكلة اللعبة تغري الواحد انه يسوي شغلات يعني. شوف شو هالشوية هاي خلته صدق يدخن من الخاطر يعني. هني دخن، هني دخن، شوفوا كيف قاعد يدخن. بس لونه شوي يفرق الصراحة، صراحة شوي يفرق. هذا شو يسوي صديقنا؟ اوه مرة من عينه طالع صبر، ولا من المفصل هذا اللي صدق قاعد تخليناه يحترق من الخاطر. الشكل انه ما يبين. شوفوا واو ابوك لو هذا هو الكلام، هذا هو الكلام. والله ال update حلو الصراحة. انا في شغلات ما شفتها هني قبل، مع اني دورت صراحة يعني. Electric spark nice. هذا كهرب زين. Electric spark ارايل، هذا في النوم يكون. هنحط له اريل. تعال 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 تعال، احط لك ارايل اثنين ورا، واحد هني واحد هني. حبيب حبيب والله. شوفوا قرون الشعر، مش قرون الشعر، مهم ارايل كهرباء، شيء عجيب الصراحة. Electricity ما اعرف شو، نفس اللي كنا قاعد نسويه. Ambience هذا على اساس steam وغيره، نحن بنستعملهم هايل، لازم نستعملهم خلاص يعني حق امور قصوى، خلاص امور قصوى مش امور عادية. Path extras ما نبغى ركبناهم. هايل شنو بوم فيهم؟ هايل ترى على فكرة ممكن نركب فيهم اشكال، ممكن نسوي شغلات، ممكن في ناس تركب فيها ما شاء الله تبدع يعني، مش شوية بعد. في ناس تبدع في هالسوالف، نحط وايد امور، ف ما شاء الله عليهم. في ناس ما فيهم حيلة الصراحة. بس نحن هني ندور شو؟ ندور شغلات اللي تناسب الثيم مالنا تسوي لنا وهالامور. بس الحين نحن ناقصنا اصلا محلات، فمحلات scientific عصير scientific cosmetic. ايوه الطريقة هاي الناس لازم تشرب تاكل تستانس تفرح، تجيبهم هني يموتون يوع، ما تسوى عليهم الصراحة يجون الحديقة يعني. أنا أهم شي عندي في المكان الأكل، أنتوا قولوا لي يصير مكان ما في أكل تستانسون؟ طبعا لا، أنا أتصور لا بيكون. هذا بنرفع نفسه ما هو كان يبيه مرفوع، مو مشكلة. بنسوي له درب هني، بنسوي له path. أنا فاهم إنه يبون له path، لكن يعني okay، أفضل إنه على الأرض نفسها اللي بعده صراحة. يعني الحين واحد يطلع هني هاللفة هاي، لا يعني نص نص. نسوي فينا برجر. في واحد طيب سوى لنا scientific بعد. ها هذا هو الكلام. يوه شيء عجيب. الصوب الثاني في محلات بعد؟ لا. هذا الحس الابداعي الصراحة، هذا رقم واحد. هذا كله يزيد scenery مالنا على فكرة. يعني حتى لو واحد يلعب هني ولا يلعب هني ويشوف هذا، والله يدش في خاطره ياكل، بس المكان كيف محلو صدق. كل شيء. خلينا نشوف المنيو مالك يا عمي. 2 3. Okay. Same prices for different shops. بس ديج jumbo hot dog $2، $3، كل شيء رخيص بالعالم. التيه نسوي الدولار بعد واحد، كل شيء نسوي $1 park. فكرة حلوة على فكرة، $1 park انها الحقيقة. نعم، حديقة ابو دولار، كل شيء $1، مو مخسرين شيء ترى. من الصبح قاعدين. انزين نسوي على حساب البنك. البنك سخرت العيناك. يلا هذا هو. تعال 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 يا راعي البرجر، هذا برجر فضائي على اساس انه فضائي يعني، بس ما عليه، تمشي الامور ترى. مشوها انتم، ما نبغى western، هاي يمكن عقب نسوي. هاي حلوة شكلها وايد. Scientific shopping area كاملة، هذه نسويها. هاي سوينا منها مال pirates لو تذكرون، فويها على طول مال pirates. برويكم اياها الحين. لحظة خلوني اقرر. لا مكان، ابو مكان اسوي من الشارع من ورا، ادخل واطلع، ما بيكون احسن من هالمكان. بسوي ساحة يلسة بعد، نفس دوار مربع شوي تحت يلسة. هذا تذكرونه؟ نفس المبدأ ماله، في مجموعة دكاكين وغيره وهاي. انزين والحين ال path بيكون هذا scientific طبعا اكيد. نسوي لهم path. حاطين دكاكين ورا حقنا، لا في حمامات. في حمامات هنا، بدون حمامات الوضع صعب. انا بحط يوم المشكلة هاي. العالم تلف لها لفة هني، لفة هني، تحطي لها لفة هني. تي عندكم shops and facilities toilets. خلنا نشوف. ها حصلنا ليس هو ريال المحترم. واحد اثنين الناس ما تتزاحم على واحد. ها اثنين. الحريم كله مكان واحد. Okay ممتاز. هاي خدمات نحن حطيناها، بس نبى في الوسط شيء، لان الناس يوم تلف الحين. الحين شنو بسوي؟ شو الخطة؟ الخطة اني انا اخليهم يلفون، لان في شيء يشوفونه عقب نصدم محلات، عقب يشترون وهم ما يعرفون شو السالفة. هني اللعبة والله هاي شكلها حلو حق الشارع، شكله جميل. ويكون هني حطيت تقريبا كل كم احسن، يعني يكونون نفس المسافة تقريبا، على امل يكونون نفس المسافة. ما عليه بيصلحونهم، عندنا ناس تصلح، عندنا ناس شغالة، مو مشكلة. الحين ابغى شيء احط لهم اياه في الوسط. خلنا نفكر. هني محلات ما نحط نحن بوالين وايد في العادة، بس لا مو بوالين، بوالين. نشوف blueprint scenery شو عندنا. fireworks، ونحطي حوله مثلا، نحطي لنا fireworks كله كله كبير. خلنا نشوف هذا بحطي حوله fence. فنان. يعطيني obstructed. Okay، في حوله انا ما شفتهم، اكبر من شكلهم. Okay، هاي كلهم يبالهم مساحة ضخمة، فبستغني عنهم شكلي. مشكلة الشغلات اللي تبي مساحة ضخمة شوي تخلي الواحد يتلعوز، لكن في نفس الوقت زينات. هاي حلوة، لكن حطيناها هناك، ورجعنا حطيناها هناك. ايوه، هاد هني المطلوب. تحيدون هالفيلم Back to the Future ولا ما تحيدونه؟ ما ادري اذا تحيدونه. فيلم قديم الصراحة. اخ، لازم DLC. بعدين يمكن اخذ DLC، بقرر انا عقب. ينزلون شغلات حلوة وينزلون لكم اياها على DLC. ليش تحط لي اياها هني تاخرني؟ خلاص باخذ DLC انا عقب. خلاص. اوه، شي مرتب هذا، بس هالشي يباله هنحطيه هني، وهذا نشله واحسن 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 واحسن. هنجيبه هني. شوفوا هني اللعب. حط هاي هني، حطي هاي هني. حطي هذا هني، ونرفع هذا شوية فوق. شوفوا هني اللعبة وين تستوي الحين. هني اللعبة تستوي، هني اللعبة. هذا شال المغناطيس، انزين. وهذا جاي هني. وين سويت لكم انا قبل شوي في شو اسمه؟ نفس الشيء في القطب، نفس الشيء، بس بنسوي حركة جديدة ترى الحين. تريو هذا نجيبه وين؟ هني بعد تحت هذا الشبك. سوينا منطقة تحميل. هذا والله بنحطه عند هذا، دام انه مكهرب خله طاير شوي، ناس تحسبه طاير. وبنيم فوق الممر. شوفوا ايش سوينا. اعطاني فكرة جديدة جميلة، هاي بنهي فيها الحلقة. وكنت تقريبا انتهيت من المكان اصلا، خلاص كنت تقريبا انتهيت من المكان. بنيب هذا هني، خليه يطالع العالم من هني. ولا اقول لا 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 لا، بيكون too much، بيكون too much، بيكون too much الصراحة. واحس لا ما بسوي، بيكون too much. بس خلاص، اذا عندنا هذا كمنطقة انا احس للحين زينة وممتازة ك scientific، محافظ على الثيم مالها ومخليها. نقدر نمتد ورا ونسوي الشغلة الثانية اذا بغينا. اذا عجبتكم السلسلة طبعا دقوا like، subscribe، خلكم في القناة، وان شاء الله نشوفكم في حلقات ثانية.